العلاقة التوكسيك أو العلاقة السامة ده موضوع اليومين دول تقريبا هيبقى يعني بقى خلاص ترند. كل ما هتكلم حد يقول لك ده توكسيك، دي علاقة توكسيك. فإحنا عاوزين نشوف إيه الموضوع ده. أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامج أسرار الشخصية، والنهاردة هنتكلم عن موضوع كتير منكم بيبعتوا لي رسائل عشان أتكلم فيه، وخصوصا على فكرة من الستات أكتر. موضوعنا عن العلاقات السامة أو المؤذية واللي بنقول عليها توكسيك. يعني إيه علاقة توكسيك؟ هي علاقات بتوصل لمرحلة إنها تبقى علاقة مدمرة. يعني الشخص سواء كان راجل أو ست لما بيرتبط بحد قوي ويرتاح له قوي وتبقى حياته مرتبطة بيه قوي، شوية شوية بيبان الشخص اللي قدامه على طبيعته، فبيبتدي الشخص ده يبقى بني آدم مسيطر، بني آدم مش مريح، بني آدم نكدي. فبيبدأ الطرف الآخر يفقد الشغف، يفقد الرغبة في الحياة. طيب تقولي إيه اللي مخليه مستمر؟ هقولك لأن الشخص التوكسيك ده بيبدأ العلاقة بأنه إنسان زي الحلم، أجمل من الحلم، إنسان كيرينج قوي، طول النهار يسأل على الطرف التاني، حنين، لما تعوزي أي حاجة يجري بسرعة يجيبها لك، لما حتى يجيلك شوية صداع يسأل عليك كتير، حنين حلم. وبعد ما بتتعودي عليه أو تتعود عليه ويطمن إنك بتحبه وبقيت بتاعه، تبدأ العلاقة التوكسيك تظهر. يعني انت بتدخل في كمين، ده كمين مع إنسان أجمل من الأحلام، ومجرد ما يسيطر عليك ويطمن إنك انت ما تستغنش عنه، يبدأ هو يستغلك ويبتزك عاطفيا، يبتدي يتشكك على طول في تصرفاتك، في قدراتك، يبتدي يحسسك إنك مش واثق إنك ما تستحقش الثقة اللي واخدها في نفسك. فبتلاقي نفسك بقيت إنسان مضغوط، إنسان خايف، محبط باستمرار، فاقد الثقة في نفسك. الغريب إن الناس غالبا بتتجنب الشخص اللي زي ده أو الشخص المؤذي العادي، بس شخصيات التوكسيك ما بتبانش من الأول إنها شخصية مؤذية. تعالوا كده نشوف أول مشكلة من مشاكلنا النهاردة، وفي كل مشكلة هحاول أشرح لحضراتكم النوع السموم اللي في العلاقة دي وإزاي نقدر نتخلص منها. معانا مداخلة، اتفضل أو اتفضلي نسمعها مع بعض. مساء الخير. مساء النور. معاكي إيمان. أهلا يا إيمان. أنا كنت مرتبطة بشخص في الأول كان لطيف جدا، كان بيركز في كل تفاصيل حياتي. بعد كده بدأ يشك في ردودي ويتهمني بالكذب على طول وإن أنا مستاهلش حبه. ثانية واحدة يا إيمان، ثانية واحدة يا إيمان. أنتي وضحتي دلوقتي إن هو كان راجل جميل قوي ومركز معاكي قوي قوي قوي، وفجأة اكتشفتي إن التركيز ده ما كانش حب، التركيز ده كان سببه الشك. كلامي سليم؟ نكمل حبيبتي. بمرور الوقت أنا بدأت فعلا أفقد الثقة في نفسي، كنت بحس إن أنا مش قادرة أعيش بعيد عنه، وفي نفس الوقت ومش عارفة إزاي كأن أنا أدمنته. وفضلت كده فترة طويلة، لكن طول الوقت أنا مش مرتاحة وعندي اكتئاب وقلقانة، وده أثر على شغلي وشخصيتي. لما لقيت حياتي بتتدمر قررت أبعد عنه، لكن هو دلوقتي بيطاردني في كل مكان وخايفة أضعف. طيب يا إيمان، بصي يا إيمان، أولا الشخصية التوكسيك لا يمكن تقبل الرفض. انتي بيخليكي تتعودي عليه لدرجة الإدمان العاطفي. راجل واخد باله منك في كل حاجة، تفاصيلك الرفيعة
اللي محدش بيهتم بيها بيهتملك بيها. الحاجات اللي بتشتكي منها الستات كلها مش عنده. يعني لو شعرك غيرتي في لونه ولا في شكله أول واحد يبقى هو. لو لبستي أول واحد يقولك إنه قد إيه حلو هو. لو عايزة تشتري حاجة تعملي حاجة تلاقيه قلبه معاكي وبيسأل عليكي، وتشعري إنه خلاص بقى نصك التاني. يوم ورا يوم بيبدأ هو يبقى بالنسبة لك هو الدنيا. الحياة من غيره صعبة قوي. هنا هو بيطمن بقى يا إيمان إن هو سيطر عليكي بجد. كده أصبح الدوز بتاعه أو الجرعة بتاعته اللي هو أنت متعودة تاخديها منه ما تقدريش تستغني عنها. فيبدأ بقى لأن هو مريض، فيبدأ يدور بقى في حتة تانية على إنسانة تانية يبدأ يسيطر عليها ويثبت لنفسه إنه هو ما يتكررش تاني. بس في نفس الوقت الضحية الأولى ما ينفعش تمشي، ما ينفعش إنك يبقى عندك القدرة إنك تسيبيه. ويوم ما تقولي له أنا هسيبك يعمل كل حاجة، ممكن يرجع أحسن من أول ما عرفك لغاية ما يطمن إنك رجعتي له ويبدأ تاني يبقى إنسان مؤذي جدا. إزاي تعملي إنك تسيطري على نفسك؟ ولا حاجة، حبي نفسك شوية. هو أنت تستاهلي إنك تتبهدلي يا بنتي؟ هو أنت تستاهلي إن البني آدم ده يقعد يأذي فيكي؟ لازم تواجهي الواقع. اللي بيحب حد ما بيأذيهوش. والشخصية التوكسيك غالبا بتكون كدابة، فعشان كده بتبقى دايما شكاكة في الطرف التاني. وبيبقى اللي كان بيعمله معاكي من محاولات ان يبديلك الاهتمام والرغبة ان هو يبقى مهتم بأمور حياتك وانه بيحيطك دايما بالامان والود والرحمة وكل ده، هو غطى لشكه المرضي. انتي اقوى من نفسك. يا ترى المفروض نفسي تبقى أقوى مني ولا أنا أقوى منها؟ لازم أنا أبقى أقوى من نفسي ونفسي تسمع كلامي. يا إما هيبقى ما عنديش شخصية، يا إما هبقى ماشية دايما ورا نفسي اللي ممكن توديني ورا الشيطان في أي حتة. أنا بقول لنفسي الراجل ده بيضرني، أنا مش هكمل معاه. صري على ده هتخلصي إن شاء الله من الأذى بتاعه. طيب